السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جيت بوصفه جديده، غادي نحضر معكم واحد ال panaché اللي كيجي vraiment مزيون بحال ديال الزنقة تماما. بقاو معايا مع طريقه التحضير. Alors عندي هنايا جوج ملاعق ديال السكر حبيبات، وعندي la fraise، وعندي avocat، وعندي شوية التمر، وغنضيف واحد البنانه وحده voilà، وغنضيف avocat وحده وبنانه وحده وخمسة ولا ستة د la fraise على حسب شحال بغيتو تعملوا وصافي. وبالنسبة للمكسرات اللي عندكم، اللي متوجد عندكم، تقدروا تضيفوه. وغادي نضيف شوية العسيله وصافي. غادي نطحنهم كاملين ونرجع معكم. Voilà البنات، وغادي نضيف الحليب، غادي نضيف نص لتر ديال الحليب وغادي نطحن الكل مع بعضياته ونرجع معكم. Donc voilà البنات، من بعد ما وجد ال panaché ديالي، وهادو هما الكؤوس اللي غادي نقدموا فيهم. بقاو معايا حتى الاخر la vidéo. Alors هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يا ربي يتنال الاعجاب ديالكم وتشجعوني وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصحاب. الا مازال ما تشاركتيش في القناه، شارك في القناة باش ان شاء الله يوصلك كل جديد. الى فيديو قادم ان شاء الله.